السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غادي نشوفوا ليكتور دو لونيتي 1 لا civilisation marocaine. نشوفوا النص ديال لي تابي كي سو تروف دون لا باج 25. دونك غادي نقراو النص ونشرحوا الكلمات ديالو. ابري غادي نعاود نقرا اون اوتر فوا باش تتبعوا معايا. Et à la fin, on va expliquer tous ensemble les exercices. نشرحوا مجموعين تمارين. دونك لي تابي، شنو هما لي تابي؟ هما الزراب. لي ماروكان المغاربة utilisent beaucoup les tapis pour couvrir le sol. دونك المغاربة كيستعملوا بزاف الزرابي باش يغطيو لو سول الأرضية. Cette tradition se pratique dans les riches maisons. Donc cette tradition, هاد التقليد كيتابليكا دونك il se pratique كيدار فين dans les riches maisons في المنازل الثرية. d'accord mais aussi sous les tentes، ولكن ايضا تحت les tentes هما الجمع ديال الخيمة. Les tapis sont tissés. Donc les tapis الزرابي sont tissés كيتصاوبوا يعني كيتخيطوا sur des métiers à tisser. كاينين des appareils اللي خاصين بالزرابي تيصاوبوهم ou bien noués à la main ولا كيتصاوبوا باليد. دونك كيف ما كنشوفوا هاد لا فام هنايا كتصاوب هاد الزربيه بيديها. Ils ont des motifs différents selon les régions. دونك معنيت موتيف هي الاشكال والزواق اللي فيهم. دونك هادو كنسميوهم دي موتيف. هاد الزواقات اللي هنا كنسميوهم دي موتيف. كي دايرين هاد لي موتيف كيف ما كتشوفوهم هنا راهم مختلفين. كيختلفوا من حيث شنو؟ كيختلفوا على حساب شنو؟ على حساب لي ريجيون، على حساب لي ريجيون اللي هي المناطق. مثلا كيتصاوبوا في المغرب وي، ولكن اللي كيتصاوبوا في الرباط ماشي هما اللي كيتصاوبوا في الدار البيضاء، ماشي هما اللي كيتصاوبوا في فاس. دونك كل ريجيون كل جهه عندها شكل ديال الزرابي اللي معروفه به. لو تابي دو غابه، دونك الزرابي اللي كيتصاوبوا في الرباط. اي اون بور لان، كيتصاوبوا من الصوف الخالص. جينيرالمون بصفه عامه il a un fond uni d'une seule couleur. un fond عندها لو فون ديالها مثلا هو هذا اللون اللي هنا كي داير اوني موحد وبشنو وبلون واحد دون سيل كولور. دونك هنا كنشوفوا الوسطاني هذا كامل كحل. au centre في الوسط elle est décorée d'un médaillon. au centre il est décoré d'un médaillon. donc au centre كيف الوسط ديالها شنو elle est décorée يعني مزوقه بواحد لو ميدايون على شكل ميداليه. sur les bords يعني في الجناب il y a des bandes de différentes couleurs. donc في الجناب كاينين واحد لي باند داكوغ كيكونوا بالوان مختلفه دي différentes couleurs avec des motifs floraux ou géométriques. بواحد الزواق اللي اما فلورو يعني على شكل وردات. دونك هي هاد فلورو جايه من فلور وفلور هي ورده. او جيومتريك يعني على اساس ان عنده اشكال هندسيه. داكوغ دي فورم جيومتريك عنده اشكال هندسيه جيومتريك هندسي. لي تابي دو موين اتلاس. داكوغ دونك لي تابي اللي كاين في الموين اتلاس اي دو هو اتلاس sont faits avec de la grosse laine. هما مصاوبين واحد الصوف اللي نوع اخر مختلف على الصوف اللي كيتستخدم في مدينه الرباط. ils sont décorés des motifs géométriques. donc الزواق اللي فيهم كيكون جيومتريك. مثلا هذا الي جيومتريك، هذا جيومتريك عنده شكل هندسي. داكوغ دونك تريانجل مثلث، كاري مربع، لوزانج. دونك كاينين بزاف ديال الاشكال الهندسيه. disposés يعني محطوطين par bande. d'accord les tapis الزرابي font
la fierté de l'artisan marocain. دونك الزرابي هما عبارة عن فخر فخر بالنسبة للحرف المغربية. دونك كيتعتبر دابا المغرب عنده بزاف ديال الحرف اللي معروف بهم، وهاد لي طابي كيتعتبروا فخر بالنسبة للحرف المغربية. داكوغ. دونك غادي نعاود نقرا النص. لي طابي. Les Marocains utilisent beaucoup les tapis pour couvrir le sol. Cette tradition se pratique dans les riches maisons, mais aussi sous les tentes. Les tapis sont tissés sur des métiers à tisser ou bien noués à la main. Ils ont des motifs différents selon les régions. Le tapis de Rabat est en pure laine. Généralement, il a un fond uni d'une seule couleur. Au centre, il est décoré d'un médaillon. Sur les bords, il y a des bandes de différentes couleurs avec des motifs floraux ou géométriques. Les tapis du moyen Atlas et du haut Atlas sont faits avec de la grosse laine. Ils sont décorés de motifs géométriques, triangles, carrés, losanges, disposés par des bandes. Les tapis font la fierté de l'artisan marocain. Donc, بخلاصه علاش كيهضر هذا النص كيهضر ليا على الزرابي لي طابي اللي كيتصاوبوا فين في المغرب. دونك في الباراغراف الاولاني في الفقره الاولى شنو قالوا بلي المغرب كيصاوب بزاف ديال هذا كيستعملهم باش يغطي الاراضي، وكاينين بزاف ديال الاشكال بزاف ديال الانواع بزاف الالوان على حسب لي ريجون اللي تصاوبوا فيهم، على حسب الاماكن اللي تصاوبوا فيهم. في الباراغراف الثاني هضرنا على لي طابي اللي كيتصاوبوا في غابه في الرباط. دونك شفنا الشكل ديالهم كيكون لي كولور كيكونوا اكسيتيرا. اي في لو ديرني باراغراف شفنا لي طابي اللي كيتصاوبوا في المويان اي لو اطلس، شفنا حتى هما كيفاش دايرين شكلا الالوان لي موتيف اللي كيستعملوا فيهم كي دايرين. واخر حاجه قلنا بلي لي طابي كيتعتبروا فخر بالنسبه للمغاربه. دونك دابا اون فا باسي لي زيكزارسيس غادي ندوزو لهاد التمارين نشرحوهم ensemble. Donc اول سؤال observe les photos que tu vois. Donc شنو نطلبوا منا نشوفوا نلاحظوا الصوره que vois-tu. دونك نلاحظوا الصور. شحال عندنا من صوره في النص؟ عندنا جوج ديال الصور، الصوره الاولى والصوره الثانيه. شنو كنلاحظوا؟ دونك دون لا بروميير كنشوف واحد المراه كتصاوب ليا un tapis à la main. Donc qu'est-ce qu'on va dire? Dans la première image on voit une femme qui noue à la main un tapis اللي كتصاوب ليا بيديها واحد لو tapis. Dans la deuxième image ou dans la deuxième photo on voit plusieurs types de tapis. D'accord? Donc نكتبوا هادشي باش تشوفوه. Donc شنو قلنا؟ on observe, donc on observe dans la première image, la première photo, une femme qui noue à la main un tapis. Donc on observe, d'accord, on observe, pardon, dans la première photo. Ça fait, donc je vois la première photo, une femme, d'accord, donc je vois une femme qui noue à la main, donc بيديها à la main un tapis.
d'accord. Donc une femme qui noue à la main un tapis. Dans la deuxième photo, qu'est-ce qu'on voit? Différents types de tapis. Donc un goulot dans la deuxième photo, il y a différents types de tapis. Point. C'est bon? Donc, monsieur, la deuxième question. Selon toi, de quoi va parler le texte? Entoure la bonne réponse. Donc, شنو تيبان لكم علاش غادي يكون كيهضر النص؟ واش il va raconter une histoire واش يعاود لنا قصه ولا غادي يعطينا دي انفورماسيون اللي هي معلومات؟ دونك هنا لقينا بلي النص ماشي كيعاودنا شي قصه كيعاود لينا على لي طابي كيف دايرين اكسيتيرا. دونك كيعطينا واحد المعلومات. دونك لا بون ريبونس هي هذه. دونك جو في entourer la bonne réponse. C'est bon? Je lis et je comprends. Lis le texte et réponds aux questions. Donc, حنا قرينا دابا النص. À quoi servent les tapis dans les habitants marocains? فاش كيستعملوهم؟ شنو تيديروا les habitants marocains بلو tapis؟ دونك غادي نرجعوا النص ياك. من نرجعوا النص هنايا شنو غادي نلقاو؟ بلي les marocains utilisent beaucoup les tapis pour couvrir le sol. دونك علاش كيستعملوه؟ باش يغطيو به الارضيه ديال المنازل. دونك qu'est-ce qu'on va dire? نقولوا les habitations marocaines, d'accord, servent les tapis pour couvrir le sol. Donc يستعملوا باش يغطيو الارضيه. Tous les tapis sont-ils fabriqués de la même façon? واش كاع les tapis مصاوبين بلا même façon? Donc qu'est-ce qu'on va dire? Non. D'accord. Je lis et j'écris. Écris le nom de chaque tapis. D'accord. Donc un dit tapis à motif floral, tapis à motif géométrique. Donc à motif floral هي فيه الاشكال على شكل او على شكل ازهار، وهنا جيومتريك فيه اشكال هندسيه. دونك هنايا شنو تيبان؟ مربع، مثلثات، دونك دي لوزانج. دونك كيبانوا ليا شنو اشكال هندسيه. اذا هذا شنو غادي يكون؟ غيكون ان تابي ا موتيف جيومتريك. دونك تابي ا موتيف جيومتريك. دونك فهمتوني دابا شنو كنقصد؟ ان تابي ا موتيف جيومتريك هو اللي فيه اشكال هندسيه، وموتيف فلورال فيه اشكال على شكل ازهار. دونك الاولاني واش كتبان لنا فيه هنا شي ورده؟ لا. الوغ كو الثاني داكوغ. دونك الثاني دونك كتبان لنا هنايا وريده، هنا وريده، هنا وريدات. دونك هذا سي ان تابي ا موتيف فلورال. تابي ا موتيف فلورال فلورو. دونك حيتاش جمع، دونك دي موتيف، بزاف لي موتيف فلورو. داكوغ. دونك لي موتيف فلورو. فلورو جايه من فلور. ملي كنقول اون فلور هي ورده. دونك لي موتيف فلورو جايه من اون فلور. جو ميفالي. دونك اخر بارتي في هاد لا باج. Quelle est la différence entre le tapis رباطي et le tapis amazigh? دونك شنو الفرق ما بين الزربيه الرباطيه والزربيه الامازيغيه؟ دونك هنايا هادشي كاين هنايا. دونك طابي دو رابا اول حاجه كيكون عنده ان فون دون كولور اوني. دونك كيكون عنده لو فون ديالو من لون واحد، وكيكون لو سونتر ديالو فيه دي ميداي. داكوغ. il est décoré d'un médaillon. دونك هذه اول فرق. وكيكون فيه دي كولور كيكون فيه في الجناب ديالو شنو كيكون فيه؟ دي بوند دو ديفيرون كولور اللي فيهم الوان مختلفين، زائد لي موتيف فلورو جيومتريك. دونك كيكونوا فيه بجوج. اما طابي هذا الامازيغي كيفاش كيكون؟ تيكون فيه دي موتيف جيومتريك، تيكون فيه غير لي موتيف جيومتريك. هو هذا شو الشكل ديالو كيفاش داير. كوا دوطر disposé par bande.
دونك كيكون فيه غير الاشكال الهندسيه، هذا كيكونوا فيه بجوج الاشكال الهندسيه والاشكال اللي على شكل الازهار، اما هذا تيكونوا غير الاشكال الهندسيه. دونك هذه هي لا ديفيرونس، هذا هو الاختلاف ما بيناتهم. كيستيون 6 دي deux informations de ce texte que tu as retenu. هنايا من الاختيار ديالكم غتقولوا جوج ديال المعلومات اللي استفدتوهم في هذا النص واللي عاد عرفتوهم في هذا النص. مثلا نقدروا نقولوا باللي عرفت باللي لي طابي كيتصاوبوا سيلون بليزيور مانيير، اشكال كيكونوا فيهم اشكال مختلفه. دونك لي طابي فيهم دي موتيف ديفيرون سيلون لي ريجون، هذه عرفناها. نقدروا نقولوا باللي لي طابي كاينين وحدين تيسي sur des métiers à tisser وكاين وحدين نوي à la main. دونك هذه معلومه ثانيه. فوالا دونك خلاصه شفنا في هذا لا فيديو الدرس ديال لا ليكتور، دونك لو تكست ديال لو طابي داكوغ اللي كيهضر لي على الزرابي. شفنا النص، شفنا ليكسبليكاسيون ديال الكلمات اللي فيه. حاولوا تعاودوا تراجعوا الكلمات اللي قلت لكم في الاول ديال لا فيديو. شفنا هاد لي زيكزارسيس كاملين، تحاولوا تعاودوا تخدموهم. سمعوا لا فيديو، فهموا الاسئله، ومن بعد خليوا لا فيديو وحاولوا تجاوبوا على الاسئله براسكم. وديك الساعه الا حلتوا عاودوا رجعوا باش تعاودوا تصحوا الاسئله اللي غلطتوا فيهم. دونك à bientôt, on se retrouve dans une nouvelle vidéo.